معنا وقت المطالعة وعندي زوز صاحبات مغرومين بالمطالعة. بون بالليكتور خاطرين القصة نتاعنا تجينا من دار يمامة لنشر الكتاب بالفرنسي، اما تنجموا بيان سور تمشيو سور لو سيت نتاع yamamagroup.com تلقاوها بالعربي وبالفرنسي، تشريوها من اقرب مكتبة في دياركم. باهي مع المطالعة قل لي برشا حاجات. انا نجم نقراهم بالكل. الكل؟ مالا شو؟ كي نكبر شوية. القصة هذه شو اسمها تراه مالا؟ لا مش باش تتخيلها، نقول لك انا لا غرو سافونت. لا غرو سافونت. شو اسمها القصة؟ لا غرو سافونت. فوالا لا غرو سافونت هو العنوان تاع قصتنا نتاع اليوم اللي جينا من دار يمامة لنشر الكتاب. ها باش نعطيك قصة ليك وقصة ليك. باهي الوغ القصة نتاعنا اليوم اسمها لا غرو سافونت. لا غرو سافونت هي جاية من لا كوليكسيون لوميير دو لا ساجيس. هذايا أول تيتر، هي فيها 12 قصة. القصص هذوما الحاجة الباهية فيهم هما للي ديبيوتون اللي مازالوا يتعلموا يقراو فرونسي. قداش عندك من عام تقرا فرونسي لندا؟ من بروميير اني. دونك هذا ثالث عام تقرا فرونسي. انت تقرا في ليكول كنديان دونك فما فرونسي بيان سور. دونك بديت كل يوم فرونسي. كل يوم فرونسي. اي كان انا مع صحابي نحكي بالعربي. فوالا ومعايا في مالا كيدز مع ماما وبابا في الدار. ها اوكي باهي شو ما احلاهم اما نتصور اللي فما في القصه. شو قد سي بو سي كولوري. الفكره نتاع القصه نون سولمون ديجا بتصور نشوفهم سي ان بليزير بور لي يو، وهذا لو بليزير بور لي يو سي لي زيلوستراسيون ماشيين مع الكلام نتاع القصه. احنا البارح عملنا فيلم اي فليكو. باهي اش قولك نقرا في مطالعه توا اما ما تنسيش وبعد كي يمشيو الكوجينه تحكي لي على الفيلم اللي عملتوه خاطر سا مانتيريس. ما تنسيش. دونك انت عندك شطحه واغنيه وفيلم. اما عملنا حكايه راه مش فيلم. اما نتاع شامبان روج. شابرون روج اللي هي زاده قصه واللي دار يمامة لنشر الكتاب عندها منها اون فرونسي اي اون عرب. اما مش دو لا ميم كوليكسيون لوميير دو لا ساجيس. تعرفوا شنو هي الساجيس؟ لا ساجيس هي الحكمه اللي نتعلموا منها حاجه. فهمت؟ باهي القصه هذيا باش نتعلموا نحكيو نقراو نكتبوا ونتعلموا كل مره عبره تفيدنا في حياتنا. اي اون بلوس بعد ما نكملوا قصتنا شو عندنا هوني دي زيكزارسيس دو كومبريهنسيون. هذوما كيما حتى في المكتب كنا نعملوهم قبل، اما سي فري في الدار في قصه سي بلو سامباتيك ونستفيدوا منها اكثر من الغسره نتاع في المكتب كيما كنا قبل. ما عادش كيفاش ولات تاو الامور في المكاتب. مانيش نقرا كامله البنات. نعم. باش نقراو شويه كا باش صغار زاده يقراو بعد في ديارهم. هاوي ذا باش هكاك تخليه وين وصلنا بعد لو مارك باج اللي باش نحطوه بعد في قصتنا. هاتي مني. عندك كلش عندك حتى انت كل نهار كادو مرجتهم في الدار توا سمعت بيك. Allez, je commence. La grue savante. C'est l'histoire agréable d'une vieille grue qui vit dans un lac situé au pied de la montagne. Elle est si gentille et si sage que tous les animaux de la montagne lui demandent souvent conseil. هذايا اللقلق العباد الكل يحبوه على الاخر في الفوري في الغابه على خاطر مش مونتاني عاد مش غابه مونتاني في الجبل على خاطرها ياسر محلاها. اللي تري جونتي ياسر سيسه تحب العباد الكل تعاون العباد الكل وتعطيهم دونك دي كونساي اللي هما شنو الكونساي كيفاش نقول كونساي تعاونهم بافكارهم النصايح نتاعها وكل. Un jour l'oiseau sage entend un appel à l'aide. Au secours, tante Grue, crie la panthère en pleurant. تخيلوا une panthère تبكي. البانثير حيوان يسرقوي اما عندها مشكله قاعده تبكي تعيط للقلق. هاو شوفوا شنو صار. Une mangouste m'a mordu à la patte. Aidez-moi s'il te plaît. La panthère قد منمس على ذاك يحب القلق يعاونوا. Mets de la boue humide sur ta blessure, lui conseille tante Grue. Puis couvre-la avec une feuille d'arbre pendant toute la nuit. Merci, tante Grue, dit la panthère toute contente. Prends ce poisson en récompense pour ta gentillesse. هكا عاونته بالنصيحة نتاعها وبالدواء كيف باش تداويه يخيدي لها حويته باش هكاك يقولها ميرسي. Tous les animaux de la montagne pensent que tante Grue sait soigner tout le monde. Mais le loup n'est pas d'accord. Un jour, un bébé ours attrape un poisson dans le lac.
Le loup le voit et lui prend son poisson. Rends-moi mon poisson, lui dit le petit ours en pleurant. Ah, ton poisson? Je l'ai avalé, répond le méchant loup. Oh, هذا le loup اللي انت تحكي عليه قبيليك الذيب يعمل في العمايل ريتو. اي كيف مرة كلي الشامبان روج. كلي شابرون روج ديجا؟ اي هكا متغشين عليه احنا من الفازه هذيك وتوا كلي الحوته نتاع البيبي اورس. زعما شنو باش يصير؟ شو بدا يبكي؟ احنا باش نكملوها مع بعضنا. اما انتوما تمشيو تشيو القصه طلعوها كوم سا تستفيدوا تعملوا لي زيكزارسيس اللي هوني زاده في اخر ورقه وهكاك الفرنسي نتاعكم يتحسن والعربي زاده على خاطر القصه هذيا فما اون عرب اي اون فرنسي في دار يميمه لنشر الكتاب. بي الوغ هذايا بعثولكم يمامه باهي. الوغ فما هو هذا ليك. الوغ باهي شوف باش نعطيكم بالواحد بواحد. عندك ان بوزل فما بوزل وعندك قصص ومع القصص فما الماسك خاطر عندهم قصص تقراهم وانت تمثلهم زاده الشخصيات يتعاملوا بالماسك. دونك هاكا tu vas t'amuser و en même temps تلعب. انت زاده عندك بوزل وعندك قصص اكبر شويه خاطر انت اكبر في القرايه وعندك كنش وعندك هذايا دونك فرنسي وعربي هكا صلاح الدين الايوبي وواحد اخر معاه وهوني لو كابيتان خاطر وعندي قصص اخرين. عندي دومة. عندك منو؟ هذيك باش تكتب فيه باك عندي منو ده.